كانوا يجوني واحد الايامات وين كنت نقرا مثلا من 8 ل5، كي نخرج من ال lycée نخرج عيان، شغل نجيك شغل نجي بسرعة، نكون نتمشى بالخف. انا فيها الطبيعة toujours كي نكمل حاجة تعيي نخرج منها بالخف، فهمني؟ تما خرجت بالخف من ال lycée à pied، طاف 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 طاف. كيما راني وصلت للدار انا مفتاح الجبده قبل ما نوصل لعند الباب، فهمني؟ déjà نكون مقلق، déjà نكون صايب نحط راسي. وصلت عند الباب، جبدت المفتاح، حليت، دخلت. كي دخلت شغل صاي تحس روحك شغل صاي راك في منطقة الراحة، في منطقة الأمان. نرخف الكارطة هكا، نرخفها في كاش بلاصة ونطلع الفوق، نقلع الفيستا، كاسكيطة، نقلع الشال، ايوا نروح. كيما راني نقعد نخمم، نقول راني عيان، مانيش طايق ندير حتى حاجة دروك. نروح للسرير، نقعد نتكسل، جبت تليفوني ونقلب في كاش فيديو تاع يوتيوب، كاش فيديو طويل، فهمني؟ طويل حتى نكره فينا، حتى نكره منه، حتى من يديني الرقاد، فهمني؟ نجي كيما راني نقول هيا خليني نشوف نتفرج فيديو واحد، ايوا نوض نصلي ونتريني ومنا ومنا. يعني نزيد نضرب على الفيديو، نتفرجه، نكمله، نسيب روحي بدا يقبضني النحس، بدا يقبضني النحس. يعني نقول هذا فيديو مفيد، ندخل هذا الفيديو، ندخل له، نقعد نتفرج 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 نتفرج. بعدا كي يكمل نقول ما مازال الحال، مازال، خلي حتى تولي 5 pile باش عادك نوض نصلي. تجي 5 pile نلقى روحي في نص الفيديو، يكمل الفيديو. يعني شنو نقول؟ نقول شنو نزيدو ديك 5:15، 5:15 برك. كي تجي في ديك تاع 5:15 رقدت، داني النوم العميق. كيما راني نوض نلقى نلقى 7، 6:30، فاهمني؟ بلا نقول فوت العصر، فوت العصر وفوت المغرب وفوت ال cardio اللي كان عندي. خاطر انا اغلبية تاع الايام يجوني تاع الكسل اللي ما كنتش طايق نخدم ندير فيهم حاجة اخرى، يجوني كي نكون par exemple يكون عندي حصة تاع cardio، حصة تاع جومبا باش نلعب leg day، فاهمني؟ فوت المغرب، فوت العصر والمغرب وفوت الجومبا، صاي نهار راح. كيما راني شغل 3 سوايع ولا تروح لك في باطل، فاهمني؟ بدل كيما راني نقول يا خي ن profiter ياك، خاطر انا عندي كل يوم عندي نقرا شوية نقرا شوية، فاهمني؟ نروح نشعل ال PC، ça y est déjà نكون شوية en forme، يعني نكون نشط شوية parce que رقدت. نروح نحل ال PC نبدا نقرا، نبدا نقرا شغل بالتقوليه، فاهمني؟ هذا الفيديو طويل في ساعة، هي نحطه، نتفرج نتفرج نتفرج، الحاجة اللي يديرها نعاودها فاني نروح، الحاجة اللي يديرها في اليوتيوب. كنت نقرا physique ولا هكا، نجيب فيديو تاع physique تاع عبد اللطيف ويحل تمرين، ايوا نعاودها موراه، حل تمرين نعاودها موراه، حل تمرين نعاودها موراه. تامني خويا، شفت الفصل الاول complet فوت كاع كيما هكا. وشي الشابة كاع شغل كنت داير زوج حصص تاع upper body في السمانه، ولا دايما كنت كاع نلعبها. شفت الجومبا ما كنتش نعرفها، بلا ما كنتش نعرف بلاصة تاع الجومبا، ما كنتش نعرف وين راهي. شا زعما نلعب cardio ولا هي خطره في السمانتين ولا خطره في 3 semaines بنلعب شوية cardio، نروح نجري شوية ولا نلعب corde ولا. الموضوع ولا يتكرر معايا كيما قلت لك فصل كامل، حتى قلت بلي انا يوتيوبر تاع self improvement. طبعا ما كنتش ننزل بزاف فيديوهات، قلت انا يوتيوبر تاع self improvement، هذه مشكلة كبيرة غادي تنقص الانتاجية تاعي. راني كي نجي في السمانه، كي نجي par exemple في الجمعة والسبت ولا، ونشوف الشيء الحاجة اللي انجزتها حاجة قليله، تايم قد هاك، فاهمني؟ هيا بصفتي يوتيوبر تاع self improvement هذه مشكلة ولازم نحلها. ف اذا كنت جديد في القناة ومهتم بالمحتوى تاع تحسين الذات، مهتم بتحسين صحتك النفسية والجسدية وتحسين مستواك الدراسي وحتى مستوى العلاقات الاجتماعية، هذه القناة يعني spécialement ليك، بالتحديد ليك، وخصوصا اذا توصل لهذه المرحلة تاع الفيديو معناتها هذه القناة مناسبة ليك. وانت انسان راه باغي شغل كيما يقول لك عنده نفس المواقف اللي مروا بيها، فاهمني؟ so ما تدينا subscribe وتخلينا تعليق، دينا j'aime وتكمل حتى توصل للحل تاع الفيديو، فاهمني؟ so الحل هو انك دير الحاجة اللي عليك بالسيف عليك، فاهمني؟ هذه الحاجة سيتها، okay. مثلا انا هادو ماشي هادو الايام، يعني ملي تعلمت من ديك الغلطة واش شو وليت ندير؟ نخرج من lycée، شي عندي اولويات، الصلاة اولوية الاولى. كيما راني حطيت كارطابي نقرا صلاتي، الحمد لله الحمد لله ربي حاشاكم، نقرا صلاتي، نلبس claquettes، نروح نتوضا، نغسل يدي، طاف طاف وجهي، طاف طاف، نروح نصلي العصر، فاهمني؟ déjà ça y est غير فات فيا صليت العصر نلقى راسي شوية فطن، فاهمني؟ زيد شي عندي اولويات، صلاة، عندي sport، نروح نتريني، نروح نلعب jambes ولا cardio ولا upper body، على حسب شي كان عندي، على حسب شي عندي في ذاك النهار. ولا ما كانش عندي في ذاك النهار sport، نروح نتمشى. خاص تمشي يحسن الصحة النفسيه، okay. المشي حاجة كيما يقول لك طبيعيه، تاع كيفاش نفهم، حاجة تريح الراس، obligatoire ديرها في نهارك، فاهمني؟ تروح تمشى، نروح نتمشى. أذن المغرب عندي اولوية نصلي المغرب، صليت المغرب. عندي اولوية باش ندوش مور sport، ندوش. شنو بقات لي؟ بقات لي قرايه، نكمل اولويتي تاع القرايه. هاني كملت صوالحي، فهمني؟ هاني كملت صوالحي، هي كيما راني نروح نتفرج كاش فيديو تاع يوتيوب ولا نرقد ولا نخدم روبا، خاطر ماشي نخدم ماشي ولا toujours عندي روبا لازم نخدمها تاع musculation، فهمني؟ so الحل في ديك اللحظة اللي تقول فيها بلي غادي نزيد نتكسل ولا غادي نزيد فيديو، فهمني؟ في ديك اللحظه، par exemple كملت فيديو، غادي تجيك واحد اللحظة وين تقول اوه راني راني غير كملت فيديو. كي تجي ديك اللحظة وين تقول بلي غادي نزيد فيديو واحد اخر، حبس. كيما راك تليفون طفيه، حطه قيس، حطه ولا قيسه ولا دبر راسك. تليفون ça y est تكمل ديك الحاجة قيسه. par exemple خرجت جيت من l'école، قبل ما نتكسل، قبل ما نروح الفراشي نتكسل، كيما راني نروح نتوضا ونصلي خفيف ظريف، حتى ولو كانت الصلاة تاعي ما كانتش متقونه لديك الدرجه، بصح صليت في وقتي، صليت صلاة في وقتها. بعد ما صليت راني ça y est نشط راسي، نشط، خاطر كي مور الصلاة انا toujours تجيني العفسة c'est que نشط. مور الصلاة شي كاين؟ sport. ما نروحش نتكسل وما نروحش نقبض التليفون. التليفون عباك كي ندير له؟ نجبده كيما راه، نجبده ندخلها في الدرج، نبلع على جده. كيما راه نقلع التليفون ندخلها في الدرج ونبلع على جده، فهمني؟ ما نخرج كاع فيه. ça y est وجدت صوالحي، وجدت قشي، جبت قرعه تاع ما باش نشربها باش كي نترينيو كاع، نرفد كارطابي، نرفد التليفون، كيتمان، نروح نتريني ونروح ندير شوية موسيقى، فهمني؟ هذه هي easy peasy، هي حاجة easy، حاجة سهله، ولكن 90% من الناس ما يديروهاش. ما نعطيك مثال، 90% ولا 95% من الناس ما يديروهاش، وخصوصا في الزمان تاعنا الحالي وين كاين بزاف مشتتات، بزاف ملهيات، بزاف الاخر كاع. okay، so اذا ديت قيمة من هذا الفيديو وكنت انسان وكنت تبغي النوعية تاع هذا المحتوى، ما تنساش تهوي تحت، دخل الانستغرام تاعي، ضرب عليه طله ياك، شوية les j'aime في التصاوير، دينا subscribe، تخلينا تعليق، كاش فكرة هكا راهي في راسك باش نحطها، حطها لي في les commentaires، حط لنا j'aime. وفهم اذا كانت عندك مشكلة شخصية ولا تقدر تدخل انستغرام، تدخل واتساب، تبعث لي message وغادي نحلك، غادي ندير لك يعني ندير لك مكالمة 1 to 1 all for free، كلشي باطل، ندير لك مكالمة نحلك فيها المشكلة تاعك. السلام عليكم.